لمحات من كيميت مع إسلام مكرم. نفرهرو أوبيليسكو فلامينيو أو مسلة فلامينيو في روما. المسلة دي بتاعت الملك سيتي الأول، أنشأها حوالي سنة 1300 قبل الميلاد، وأهداها للإله رع في هليوبلس. الفنانين قاموا بعمل النقوش على جانب واحد فقط من المسلة، ولما توفي الملك سيتي الأول أكملها ابنه الملك رمسيس الثاني. المسلة اتنقلت إلى روما بأمر من أوجستس سنة 10 قبل الميلاد، وده لأن مصر كانت وقتها تحت الاحتلال الروماني. الرومان وضعوا المسلة في سيرك ماكسيموس، وده كان أهم سيرك في إيطاليا في ذلك الوقت. لما انهار السيرك سقطت المسلة واختفت تحت الطين. في القرن الستاشر الميلادي تم إعادة اكتشافها ورمموها، وفي القرن التسعتاشر قام أحد المهندسين الإيطاليين بعمل قاعدة للمسلة، وعمل حواليها تماثيل على شكل سفنكس علشان يديها الطراز والديكور المصري القديم، وقاموا بوضع صليب فوق قمة المسلة. حاليا ارتفاع المسلة شامل الصليب والقاعدة 36 متر، ووزنها 235 طن. اضغط متابعة للصفحة ولايك وشير. كيميت، أصل كل شيء.